Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je vais continuer à résoudre le deuxième SOGIBAC en 2011 spécialité gestion. تسيير واقتصاد. Alors je vais commencer la lecture de l'exercice. عدد تلاميذ ثانوية 900 تلميذ يتوزعون حسب المستوى والصنف داخلي أو خارجي كما يلي. إذن لدينا هذا الطابلو في الأصناف والسنوات. إذن المستوى سنة أولى، سنة ثانية، سنة ثالثة والمجموع. الصنف خارجيون داخليون. خارجيون 250 بالنسبة للسنة الأولى، و200 بالنسبة إلى السنة الثانية، و150 بالنسبة إلى السنة الثالثة. إذن مجموعهم التوتال تاعهم 600. إذن داخليون السنة الأولى 100، السنة الثانية 150، السنة الثالثة 80. إذن المجموع 300. نختار تلميذ بطريقة عشوائية. أحسب الاحتمالات التالية. أولا، احتمال أن يكون التلميذ خارجيا. ثانيا، احتمال أن يكون التلميذ من السنة الأولى. ثالثا، احتمال أن يكون التلميذ من السنة الأولى وخارجيا. دونك هنا راه احتمال شرطي. رابعا، احتمال أن يكون التلميذ من السنة الأولى علما أنه خارجي. خامسا، هل الحادثتان التلميذ من سنة أولى والتلميذ خارجي مستقلان؟ دونك الاستقلال دائما هو يعتمد على التقاطع. دونك راح نكماسي في الحل. انا هنا وجدت الحوادث وسميتهم نورمال. كل حادثه سميتها بماذا؟ حرف. اذا عندي سميتها حادثه تلاميذ خارجيون، باسكو هنا قال لي احسب احتمال يكون التلميذ خارجي. مي هنايا انا عندي في الطابلو اليا دو كاليتي، سما عندي صنفين، عندي خارجيون وصنف داخليون. فوالا، هو حادثة تلاميذ خارجيون، ب حادثة تلاميذ ماذا؟ داخليون. دونك في كل تلاميذ داخليين وخارجيين كاين سنوات. دونك كاين ال1 سميتها سنة أولى، ال2 سنة ثانية، ال3 سنة ثالثة. انتوما هنا كيما بغيتو تسميو. انا سميت ب ال1 ال2 ال3. دونك ال رمزتلو برمز السنوات، يعني باغ اكزومبل ليسونسيال. الأ حادثة نورمال تاع خارجيون، والبي حادثة تلاميذ داخليون. دونك اول حاجه باش نقدر اني نجاوب على هذا التمرين راح نعتمد على شجره الاحتمالات، لاغب دي probability. الوغ راح نبدا في اول حاجه رسم شجره الاحتمالات اللي هي بها راح تساعدني في فهم التمرين. اذا بالنسبه الى شجره الاحتمال طبعا هنا راح تعتمد على فرعين، صح. الفرع الأول سميناه هو تلاميذ داخليون ب تلاميذ خارجيون. بالنسبة إلى التلاميذ الداخليون واش كاين عندنا؟ فيهم 3 سنوات، ال1 ال2 ال3. سي لما مشوز الخارجيون ال1 ال2 ال3. دونك بالنسبة إلى احتمال أنه يكون ماذا؟ تلاميذ خارجيين. وشي هو؟ كيفاش نقدروا نجيبوا هنا الاحتمال؟ نورمال راح نرجع للطابلو المعطى تاعنا ونشوف شحال عندنا من خارجيون. عندنا 600 من أصل ماذا؟ من أصل 900. سي لما مجوز داخليين 300 من أصل 900. إذا هنا 900 على 600 على 900. إذا 600 على 900. والبي اللي هما الخارجيون 300 على 900. حيث أن كي نجمع 600 مع 300 تعطيك 900. 900 راح تعطيني الواحد. مفهوم؟ صح. دوكا نرجع ال1 سميناه هو تلاميذ سنة أولى. شحال احتمالهم؟ نرجع للطابلو.
نعطيكم طابلو تلاميذ سنة أولى من خارجيون هو 250. الثاني سنة ثانية 200. سنة ثالثة 150. طبعا هنا على أصل من ماذا؟ من أصل ماذا؟ من أصل 600. صافي لهنا ندير 250 على 600. ولا هنا الاثنين 200 على 600. والثلاثة 150 على 600. دونك كي تجمع 150 و 200 و 250 راح تعطيك 600. 600 على 600 راح تعطيني الواحد. إذن احتمالهم واحد. إذن بالنسبة إلى بي الخارجيون نفس الشيء. نرجع للطابلو كونفيرمي. هاي الخارجيون شحال؟ الداخليون عندنا 100 120 80. طبعا سنة أولى سنة ثانية سنة ثالثة دائما على ماذا؟ على 300. إذن هنا عندنا 100 على 300. الاثنين 120 على 300. والثلاثة 80 على 300. قيم هذه منين نجيبها؟ ما جبتهاش من عندي، جبتها ديجا من الطابلو من اكزرسيس المعطيات تاع التمرين. هنا 80. سي بون. دوك هذه الشجرة راح تساعدني في الإجابة عن لي كيستيون اللي جاية. دوك السؤال الأول واش قال لي؟ قال لي نختار تلميذ بطريقة عشوائية بارازار. احسب احتمالات التالية. احتمال أن يكون التلميذ خارجي. ديجا راني سميت الحادثة هي حادثة تلاميذ خارجيون. دونك أنايا راح نحسب احتمال صافي تاع التلميذ يكون خارجي. وشي هو probability. احتمال اسمه معناتها الأ ماذا يساوي؟ هو ماذا؟ 600 على 900. هذا هو احتمال أن التلميذ يكون خارجي. 600 على 600 تقدر تبسطها تعطيك 2 على 3. هذه أمور رياضية تكنيكس ماشي أوبليجي نعاود نشرحها. 2 احتمال أن يكون التلميذ من سنة أولى. وشي هو احتمال أن يكون التلميذ من السنة الأولى؟ إذا نعاود نرجع لهنا الشجرة تاعنا ونشوف. دونك أنا عندي تلميذ من سنة أولى راهو يشمل صنفين، صنف أ وصنف بي. سمات يا إما سديبون تلميذ قد يكون كابابل من خارجي كابابل يكون داخلي. صافي راح نعتمد على أي مسلك؟ راح نعتمد المسلك هذا زائد المسلك واش هذا. صافي 600 على 900 ضرب 250 على 600 زائد 300 على 900 في 100 على 300. إذن probability سميناها الحادثة هذه ب لا L1. probability L1 ماذا يساوي؟ إذن 600 على 900 ضرب 250 على 600 زائد 100 على 300 في 300 على 900. بون هذه كي نحسبوها تساوي لنا. طبعا هنا تقدر تختزلو تولي لي 6. هنايا تولي 2 على 3. 600 على 900 اختزالها تعطيك 2 على 3 في 250 على 600 كي تجي تختزلها تعطيك 5
على اختزلوا، ما تخليوش لي شيفر كبار كيما هكذا. 12 زايد ماذا؟ زايد 1 على 9. سي بون. دونك هذه واش تعطيني 10 على 36 زائد 1 على 9. اونفا كي تجي تحسبيوها تعطيكم ديريكتومون هي 14 على 36 إذن وتساوي 0.38. تحبوا تخليوها كسر أو بيان عدد عشري نورمال، ليسونسيال تعطينا الريزلطة صحيحة. داكوغ. ليسونسيال. نواصلو. 3 احتمال أن يكون التلميذ من السنة الأولى وخارجيا. سنة أولى وخارجيا، صافي هنايا ديما الواو تعني التقاطع، معناتها احتمال probability أنه يكون سنة أولى. شوفوا معايا مليح، الواحد و تقاطع يكون خارجي. صافي خارجي حنا رمزنا لهم بالرمز وشنو. هانا نعاودو نرجعو للتسميات. خارجي وش سمينا الخارجي؟ هو أ. صافي تولي لي probability الواحد تقاطع أ وتساوي نورمال. صافي تولي لي 600 على 900 في 250 على 600 إسانسيال، وتساوي لك 2 على 3 في 5 على 12 وتساوي لك 10 و10 على 36. هالكم 10 على 36 وتساوي 0.27. مجرد حسابات بر سيتو. روحوا كيستيون كاتريام. قال لك احتمال أن يكون التلميذ من سنة أولى علما أنه خارجي. صافي هنا احتمال شرطي، إذن راح نديرو هكذا probability. لهنا وش يكون داخل؟ راح يكون داخل سنة أولى. أيوة صافي الواحد علما أنه خارجي. خارجي معناتها الأ هكذا. إذن هذا وش يساوي؟ هو probability الواحد تقاطع أ، هذه الأ على probability تاع الأ. سي بون. دونك نحسبو نورمال، ما كاش حاجه واعره. لهنا تولي لي ديجا حسبناه هو 0.27 على probability الأ حسبناها نورمالمون تعطينا. عندنا نشوفو نعاودو نرجعو نديرو الروتور. 2 على 3 نورمالمون تعطيك 0.66. دونك 0.66 فوالا هي 0.66 وتساوي 0.4. سيتو. دونك انفا نروحو دغنيير كيستيون. قال 5 هل الحادثتان التلميذ من سنة أولى والتلميذ خارجي مستقلتان؟ واش معناها الحوادث المستقلة قانونيا؟ هو ماذا؟ هو probability. كيفاش نترجمها رياضيا؟ هي probability الواحد هكذا تقاطع l'intersection مع ماذا؟ مع الأ. هل تساوي اسكو إيتيغال probability الواحد فوا probability. شوفوا لهنا probability الأ. اسكو هذه تعطيني نفس الناتج؟ ندير لكم هكذا ملتبي باش تفهموا ولا لا. شوفوا معايا مليح. احنا ديجا اول حاجه راح نحسب probability الواحد في probability لأ. داكا. دونك هذه كي تجيو تحسبوها نورمال اخي، عندي كل وحده قيمه تاعها. 2 على 3 ملتيبل افيك 14 36. دونك هذه نتوما كي تجي تحسبوها تعطيكم 28 على 108 نورمال. تحسبوا نورمال. دونك هذه واش تساوي لي؟ تساوي لي 0.25. سي بون. دوكا هذا الطرف الثاني شغل برناه لنا ولقينا النتيجه تاعو 0.25. نروح نشوف probability
الواحد l'intersection avec A شحال عطاتني حسبناها من قبل à l'avance عطاتني 0.27. واش تلاحظوا اسكو متساويين في القيم ولا لا ماشي متساويين. اذن الحادثتان ليس مستقلتان. سي بون على خاطر probability الواحد تقاطع الأ لا تساوي probability الواحد في probability تاع الأ. Donc, enfin, merci. Et j'espère que vous avez mon explication et la vidéo. Donc, bon courage. Salam.